ها نحن اليوم عدنا لكم وبكل الحب نلتقي في يوم تجدده رياح الشوق لنا في رحلة لن نصارع البحر فيها وإنما ملحمة الرمال الذهبية التي تسجت بلآلئ الشرق على شواطئ قاست من روعة خلق الله. تداعبنا فرحة شمس العصر التي تلونت بألوان الطيف ودفء سماء البحر. على شواطئ مدينة خورفكان التقت الأمواج بنفسها وبكل حب وحنان تتراقص أمام الرمال لتحكي عن قصة الجبال ترافقها العصافير محلقة في الأفق. مع وصول من كانت أفئدتنا تنتظره بكل شوق تملكتنا مشاعر الحب لذكريات سوف تبقى فينا لأمد طويل. تقدمته العصا التي اتكأ عليها ليدب في عينيه ضوء الحياة المتجدد. تتبعني نظراته التي تسجت على العمل الذي كان يدور على الشاطئ. تنفس هواء البحر بكل حب وصدق. حياة غاب عنها لكبر سنه ولكن لم تغب عن ذهنه أبدا. جبال وبحر أخضر قاعه وأزرق تملكتنا شدة صفائه أنقى من ماء اختلط الحنين فيه وأنقى من السحاب نفسه. بحر وجبال ترمي بنفسها قربه في حوار يجمع الجبل والبحر فيه.